انا راه غادي نسافر للمدينة وما تحاولوش تمنعوني، ما نبقاش جالس غير هنا وانا راجل ديال 60 عام تنقل بين هاد الركنه وهاد الركنه حتى نرزم بمرة، بغيت حتى انا نتحرك على رجلي. ربي يا خالي علينا ما قول لي شنو هو السبب في هاد السفر. راكم عارفين هاد البلاد اللي بين هاد الجبال صعيبة المعيشة فيها، والناس اللي فيها ما عايشين الا بالفلاحه، فلاحة معيشيه الا خطاتهم ما بقى لهم والو. عندك الصحة خالي علي وكلامك صحيح، وانتم عارفين دواريت علي ما عايشين الا من الارض ديال علي، منها عايشين الناس. ولكن جا ذاك عابد اللي عمره ما حج وردها ارض محبسه، دارها بحال ارض محبوسة وحبس الارزاق على الناس. وهذا هو السبب علاش غنسافر. اللي كيظهر خالي علي صعيب ترد هذيك الارض اللي داوي عليها. علاش؟ حيت الحاج عابد علاه ما عرفتيش فين وصل، راه مرشح للبرلمان. هي غير اللي ترشح للبرلمان غادي يولي فوق القانون، ولكن راه خصك تعرف باللي راه المال كيجي فوق القانون. الا عنده المال عندنا الشرع في بلادنا وعندنا فيها الحق والقانون. وجا في الحديث ديال الرسول اللي شاف منكم المنكر ينهيه بيديه، وإلا ما قدرش ينهيه بلسانه، وإلا ما قدرش بلسانه ينهيه بقلبه، وغيتجازى عليه أجر كتير. خالي علي ملي انت ناوي على السفر سير الله يعاونك، الناس عارفين علاش كلفوك بهذه المهمة، والله يعاونك ترد لنا أرضنا. مرحبا خالي علي. ولا يغفر ربي. اشكي دور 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 دور. انتوا ما تجيوش كان. علي حسين انا كنت كي لاباس ماشي بخير. لا لا ابراهيم زكي لاباس بخير بخير السلامة. يستاهل لاباس كلشي بخير كلشي بخير. ايوا راه حتى انا وليت سعيد بالي كنوزع الرسائل، وهانتوما حتى نتوما جبت لكم شي رسائل. اييه اييه، ها ديالك الحسين برية، وها ديالك احمد بسم الله، وها ديالك الحسن، وكلهم كيبلغوكم السلام وراه تحشوكم. احياني عليكم هجرتوا البلاد، وراه غير الوحشة ديالكم اللي جابتنا. ايوا وراك عجبتيني يا الحسن ملي درتي العملية الوالدة على عينيها وشريتي ليها نضاضر، وراها ديما كترضي عليك وديما كتدعي لك بالرضا، وراه هاكا كتكون الرجولة. وحتى انت يا الحسين امك راه توحشاتك بزاف وقالت لك لا بدا تمشي تزورها. ايوا خالي علي راه بعدا عطيني خبار خالتي فاطمة كي دايرة. خالتك فاطمة راه مقلقة عليك، شحال هادي ما سولتي فيها وما مشيتي لعندها، وراك عارف المشاكل ديال المدينة والخدمة، ما كاين غير جري عليا نجري عليك. هذا هو العذر الوحيد اللي عندكم كاملين. ما عرفتي اش غدير، يلاه بعدا ندخلوا للدار تشوف الدراري تشوفهم بعدا بلا شكراك توحشتيهم. واخا مزيان. ايه حتى انا رانا عييت، كيعيني هاد الكراسة ما كنحملش نجلس في الكراسة د القهاوي. يلا يلا بسم الله بسم الله. مرحبا بك يا خالي علي. بسم الله بارك الله بارك الله بارك الله. ايوا ما ديما نساك راك مدار الناس ضاربين معنا. فينا هي زينة؟ زينة موجودة خالي علي. زينة وزينه اجي شوفي خالي علي، ها هو جا عندنا من البلاد. مرحبا بك يا خالي علي. ايوا سيدي مرحبا بك يا سيدي. عطي بخير الحمد لله. مرحبا مرحبا زينة. مرحبا. لاباس. مرحبا خالي. هاي هاي يا زينة. بخير. شفتو التمازيرت ولا لاباس التمازيرت؟ تهنات. ياك بخير. مازال تمازيرت كلشي يا بخير. أختي. هاك الصبح ربي ما الحمد كاين. لله على بخير. السلامة عنك. الله يسلمك ما زينة. اه هنا راه بخير. الوالد كيسلم عليك. ياك ياك لاباس عليه؟ بخير. بخير حتى شويه بخير. الصبح ربي. غير هو قال لك هاتي الصيف هذا ان شاء الله. هاد الصيف لا بدا تجي لعندو. لا درس الدوت. الا بغيتي يرضى عليك. هاك الصبح هاد ربي. راه ياخدو توحش بزاف. مرقن. واخا ان شاء الله. اهلا اهلا خالي علي، مرحبا. على سلامتك. حنان. من كانت جيت؟ لاباس. لاباس داب؟ بخير. كلشي بخير؟ كبرتي شويه. مرحبا بك خالي. أيوة. ايوا لا واه، كبرتي تبارك الله. اما كيما يتويت خالي علي. واش كانت مازال خالي علي بخير. لا من دار اش كدير بنات؟ وراك عارف اولا ما جبتي خبار باقي كتقرا. واهلي عاهدك بالخير ملي جراو ما بقيتش كنقرا انا. دابا رانا معلم. ايوا لاباس. ايوا مزيان مزيان. كتقري الامازيغيه. هي الامازيغيه، الحروف الامازيغيه، الحروف ديال كيفين باش اللي ما كيعرفش الامازيغيه يعرفها. مزيان مزيان كاع هادشي مزيان باش الناس ما ينساوش اللغه ديالهم وتهلاو فيها. وانت اش مازال كديري؟ انا خالي علي فتحت صيدليه هنا قدام الدار عندنا ودرت لها السميه على دوارنا في البلاد. وانت علاش هاد الكتوبه اللي هاز بين يديك؟ بغيتي تعرف خالي هاد الكتاب اللي هاز ديالاش؟ هاد الكتاب ديال ديوان محاورات شعريه، الشعر الامازيغي، الشعر الامازيغي. ارا نشوف لك ارا. يلا عرفتي ديال من؟ احمد عاصي. اي راه لازم تعرفو، حتى هو راه شاعر بحال هكا. وهذا الكتيب الصغيور اللي عامر بالتصاور ديال اش تا هو؟ هذا الكتاب ديال تيفيناغ، داروه للاطفال الصغار. تيفيناغ ديالنا تيفيناغ، باش حتى هما يتعلموا كيفاش يدويو بالامازيغيه وكيفاش يقراوها. وراكم عجبتوني. ها بنت ابراهيم فتحات الصيدليه في المدينه، وها انت درتي معلم ديال الامازيغيه كتقري تيفيناغ، الحمد لله ونشكروه. ايوا ابراهيم ها هو في القهوه ديالو مهلي فيها. وانت ما تنسايش تجيبي الخالي عليه، ياك ما دخلتي في الكار؟ راه انا ما جيتش في الكار، على خالك علي غادي يركب في الكار. لا لا اتاي موجود، يلاه نوضوا تفضلوا عند اتاي. هو الاول. انا نيت شهيت شي كويس داتاي. مرحبا بك خالي علي، مرحبا بك. بسم الله يا ربي. الله الله. قول لي بعدا اخالي علي، ياك ما نسيتي البريه اللي قلتي جبتيها من عند خالتي فاطمه؟ خالتك فاطمه ما رسلاتلكش بريه، واش رسلات ليا؟ رسلات معايا كاسيطه كتكلم فيها وكتوصيك وكاع داكشي اللي بغات تقول لك راه قالت لك في هاد الكاسيطه بالصوت ديالها، وها هي جبتها معايا. الله يجازيك بخير. راه شوف خالي علي، راه ها هي، غير شوف لينا شي سجاله فاش نتصنتوا ليها. نوض هاد نوض نوض خدم لينا هاد الكاسيطه نسمعوا ليها. يلا زيد. واخا سيدي. يا السلام عليكم ابراهيم. السلام عليكم ابراهيم، كنسلم عليك وعلى خوك سعيد وعلى مراتك وبنتك. بلغ سلامي لكل من كيسول على الناس البلاد. انا مزوقه فيك ولدي الى ما قلب على خوك اللي ضاع ملي كان في عمره 4 سنين، ودابا راه كبر وكيقلب عليكم، وراه سمعاتو فاطمه عدي في البرنامج ديال ركن المتغيبين، وراه العنوان ديالو رسلتو لك مع خالي علي. وعقدوا راسكم وقلبوا على خوكم، حيت الدم كيقلب على الدم، وراه الخوا ما كاينش بحالها. وجمعوا راسكم وديروا بداكشي اللي كيقول لكم خالي علي باش تردوا البلاد ديال باكم. الله يعاونكم وخليتكم بخير وعلى خير، والله يسهل عليكم. واش بصح خالي علي هادشي اللي كتقول خالتي فاطمه؟ l'adresse ديال خويا اللي ضايع عمر جبتيها معاك؟ l'adresse جبتها معايا، ولكن خلي هاد l'adresse حتى لغدا في الصباح. عرفتي يا ابراهيم اشنو جابني لهنا؟ اشنو اللي جابك خالي وخلاني جاي كنجري من البلاد حتى لهنا؟ باش تنوض ترد بلادك، ترد بلادك. 3 علاش كيموت الراجل؟ بلادو وولادو ودينو. واش نقول لك انا، هذيك الارض راه ما لحقنيش عليها سيدي ربي، وانا قانع بقليل. وما كنقلبش على الكثير وما عندي ما ندير بالمشاكل. انا عارف بلي ما لحقكش عليها ربي، ولكني اما هذوك الناس اللي عايشين فيها كله البلاد ديال ايت علي عايشين منها ايت علي، دوار ايت علي كله ياك. هادوك كاع ما هموك، ها؟ ما همك غير راسك بوحدك، انت ما لاحقش عليها، حنا نخليو هذيك الارض تضيع، ها؟ ونزيدك وحده اخرى، اشنو هي؟ الخماس ديال جدك حمو، راه كتعرفو، اييه، عنده 4 ديال الاولاد عايشين تم، راه حتى هو كاع ما قنعاتو يصيفط لك برية وصيفط لك كاسيطه ديال الفيديو. فينا هي؟ ها هي عندي، هاك ديرها وتصنت ليها، راه وصلت فيه الوقت حتى العظم. هاك خدم هادي يا سعيد نشوفوها. هاي هاي. السلام عليكم ابراهيم، يزدار فلاك تسلام عليك، وبغيتك الله يجازيك بخير، بغيتك الدار باش ترد بلادك ودير داكشي اللي كيقول لك خالي علي. ودابا رانا بغيتك تعرف راه انا اللي خلاني جدك في ارضه، وراه اللابور، وراه 5 سنين هادي ما تحرت. ها انت لوح عينيك تشوف، شوف. ودابا راه الناس ما بقى لهم غير يخووا البلاد، راه 4 ديال ولادي اللي خدامين فيها، واحد قال لك بغى يمشي للدار البيضاء، واحد باغي يقطع البحر للجهة الاخرى ويولي حتى هو واحد من الحراقه، والحاصول راه الوقت عيات. ودابا ديروا جهدكم الله يجازيكم بخير، الا قدرتوا تردوا بلادكم راه منا عايشين الناس البلاد، وراه بلاد ايت علي ما تستاهلش اللي فرط فيها، وراه غيديها هذاك الظن ديال الحاج عبد. خالي عليك الاهالي جبتي لينا المشاكل، هما اللي بقاو خاصيننا. وشنو هادشي دابا؟ شنو؟ ايوا مالك كتهز وكتحط؟ اش كاين؟ اش كاين؟ اش من مشاكل جبت لك؟ المشاكل هي ملي قلت لك نوض ارض بلادك، هذيك هي المشاكل. ها؟ انا كاع اللي ما كيغيرش على ارضه وعلى بلادو ما كنحملوش. انا غدا الصباح غادي نمشي نقلب على هذاك خوكم الاخر، هذاك اللي كان ضايع، ربما يكون فيه الخير، وملي كيقلب على اصله وعلى بلادو ظاهر باللي راه فيه الخير، وهو اللي يقدر يعاونني. وانا كاع اللي ما فيهش الغير على بلادو الله يهنيه. غير جلس خالي عليه وما تديهاش على با، حتى الصباح نمشيو نقلبوا عليه كاملين. غير جلس خالي، ايوا ملي باقيين اللي فيهم الغيرة انا غادي نجلس. خالي علي خليه عليكم كاع هذاك الصداع، انا اللي غادي نديك نقلبوا على خويا عمر. اما هادو راه ما فيهمش الهم، غير صبر حتى الصباح نمشيو معاك. هكذاك سعيد، الصباح ان شاء الله نمشيو نقلبوا على خوكم حتى نلقاوه، وهذيك الساعة عاد غادي نتعرفوا اش غادي ندير مع هذاك الصقع ديال العالم. سيدي القاضي، سادة المستشارين، إن موكلي هذا الماثل أمامكم في قفص الاتهام قد أخطأت العدالة في حقه، لأن المجرم الحقيقي هو ذلك الجالس بين صفوف الحاضرين، ولأن موكلي رجل شريف استغل هذا الماكر طيبته وجلس به في السجن. اسمحوا لي، تفضلوا، كنت كنتدرب على واحد الجلسة. قول لنا أستاذ، واش انت هو عمر بن محمد بن عبد الله ايت علي؟ وقيلا كتجيوني شي حاجة. هي الله يحفظك، حنا هما خوتك. خوتي اسمع، شكون لاباس القفل لقى ساروتو ورجع الدم من العروق اللي خطاهم، واش جا ما يرد الدم الى ضاع من غير المحبة وخوت الإنسان. والله يجعل الخير في هذا اللقاء. ما تبكيش، راه اللي لقى خوتو راه كيفرح ماشي كيبكي. اجي يا حنانه بنتي، اجي سلمي على عمك. بنتك هادي. تبارك الله. تبارك الله. الحمد لله احنا دابا بخير، الحمد لله الحمد لله احنا بخير بخير. غير ملي لقيتي خوتك راه كلشي مزيان. تفضلوا تفضلوا تجلسوا تفضلوا. الله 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 عبد الله. اش كنت خالي كي صغير، اش كنت صغير جوني غير الله الله بسم الله. وقيلا سمعتوا النداء ديالي في البرنامج ديال ركن المتغيبين. هي اخويا جارتنا هي اللي سمعت في الراديو وخدات l'adresse وعطاتها لامي، وجينا كنقلبوا حتى لقيناك. وهذا الشاعر هذا شكون هو؟ انا هو خال خوتك، انا خمهم الكبير. ناقص عقل اللي قال لك الدنيا ما تلاقيش الناس. قالوا زمان الدم كيلاقي. واخا انا انضام وانت سميتيني بالشاعر، والشاعر عندنا كنقولوا ليه انضام. قالوا زمان كل انسان واخا يقطع الباريس يدير بحسابه راه لابد يولي. الحمد لله هذا اللقاء جا في وقته، في الوقت المناسب باش تجمعوا وتردوا ارضكم. لا خالي علي، انا ما كنقلبش على الارض ولا على المال، انا كنقلب على احبابي وكنقلب على خوتي. راه داك الشيء علاش الله استجاب الدعاء ديالك. قول لي يا عمي عمر، اش من كليه تخرجتي منها؟ الكلية، كليه الحقوق اللي في طريق جديدة. وانت اش كديري؟ باقي كتقراي؟ لا عمي، انا تخرجت وخديت الدبلوم ديالي وفتحت صيدلية هنا في وسط المدينة. مزيان. حتى انا يلاه كي حليت هذا المكتب. في الواقع باقي ما شديت حتى قضية. واحد النهار اللي جات عندي واحد المراة عندها المشاكل مع راجلها وبغات ترفع عليه دعوه، اقترحت عليها نستدعيو راجلها ونشوفوا المشكل فين كاين. عيطت على راجلها، جا، صدقوا مصالحين، بداو كيبكي وتعانقوا وخرجوا مع الباب، وبقيت انا لا قضية لا ايجار. عرفتوا اش غديروا؟ يلاه بعدا حنا نتغداو، ديك الساعة يحن مولانا. اين وصية؟ الوصية هي الوثيقة الوحيدة اللي نقدروا نسترجعوا بها ارض ديالنا. اذا هذه الوصية الا ما حصلناش عليها بحال كنكبوا الماء في الرملة. احياني عليكم اخوتي، وحتى انت يا خليل اللي كيظهر لي كتقلبوا كديروا تلوحوني في الفران. هنينا يوا لوحوك في الفران وليتي خبز. عرفتي اش تجيك مليح هذيك الهضرة ديالك؟ قطعها. خالي عليها هو جا عليها من البلاد، هو اللي يمشي عند هذاك الراجل. وراكم كتعرفوا باللي خالي عليه كاع الناس ديال القبيلة كيحترموه. لا ما بغيتش نشوفه. اييه انت ما قدرتيش تمشي عنده، وانا كتقلبوا كتنعروا باش ديروا لي المشاكل. يا خالي علي راه انت اللي خصك تمشي لعنده. حاول تفاهم معاه، جبد مع الموضوع ربما يتفاهم معاك. ايوا سيدي ملي قلتوها انا اللي غادي نمشي لعنده نشوف هاد عبد هذا اللي درتو منه سبع. ما عرفتش انا كاع منين جاتو هاد الهبة هادي، منين جاتو؟ غنقول لي منين جاتو؟ ياك غير البارح في البلاد ملي بغى يجي لهنا النعجه ديال زينة الفقيرة اللي سرقوا باعها وخلاها كتبكي علينا، غير انا والجماعة اللي جمعنا لها ثمنها باش سكتت. ودابا ملي خالي علي قبل يمشي عند حاج عابد بلا شك غادي يرد لينا الوصية. السلام عليكم. حول منكم تاع حاج صابر. واي واي كي درتي حتى كليتي الحانوت، رجليك خرجوا الشواري، ما بقيتيش محمد اللي كنعرف. انا مزاوك، شوف كيفاش دير معايا. اش غندير معاك؟ غادي تخلص داك الشيء اللي خسرتي ولا غادي نصيفطك للحبس. خصك بعدا غير تعرف اش وقع. راه لحت كاع السلعة اللي صيفطتي ليا، زيد عليها 800,000 فرنك ديال الخطية من عند المراقبة، زيد عليها 3 شهور والحانوت مسدود. الا نسيتي النهار اللي قلت لك اجي نتحاسبوا، راه الحساب ما يخرجناش. اش بغيت انا هاد المشاكل اللي وقعت فيهم؟ الا ما خرجش الحساب غيبقى في الحانوت. انا مزوقه الحاج عبد، شو كيدير معايا؟ انا مزوقه الحاج. تبكي امك، اش غندير معاك؟ غتسني هاد الورقة ودير لك فيها باللي كانت تسالك 15 مليون. شد 15 مليون؟ من غتجيني انا 15 مليون؟ 15 مليون. مني غنجيب 15 مليون واخا نخدم فيها عمري كامل؟ ما عليك الا تخلصها، وإلا ما خلصتيهاش غتبقى عندي عبد داكشي اللي بقى في حياتك. شد سني. انا مزوق فيك الحاج عبد. الحاج عابد، واحد السيد كيتسناك في البيرو. شكون هاد السيد؟ قال لي قول له خالي علي. خالي علي بوافود. طوال رجليك ها؟ يجرى لك. الحاج عابد، قول غير السلام عليكم، حيت السلام ديال الله تبارك وتعالى، ما زاد محبة ما نقص محبة. المهم مرحبا بك. كي داير انت؟ لاباس عليك؟ حتى هذيك مرحبا تعطلات عندك شوية، اما هذيك كي داير انا عارف بلي ما كنهمكش. الله ينجينا منك، انت ديما هو كلامك بحال القرطاس، انا هو انا وباقي كما كنت. اما انت نطلبوا من الله نلقاوك علماتك المدينة داكشي اللي ما قدرناش نعلموه لك. وشنو نتوما باغيين تعلموني؟ المعقول والحوايج الزوينين اللي ما فيكش والمسايل الزوينين. المهم سيرفي قول اش بغيتي، بلا شك الفلوس اللي جابوك، الفلوس غير انت اللي خاصينك، لان الطماع عمرو ما كيشبع بحال البحر، ونطلبوا الله ينجينا منك. البحر والله الا البحر وقيل عمرك ما شتي البحر، ولكن على ما كيظهر لي بحال رجليك جابوك لي هاد المرة. الا عندك شي ما تقولو سربي قولو، حيت خصك تعرف راه المدينة هادي وما عندناش الوقت ما نضيعو هنا، ما كاين غير جري عليا نجري عليك. يلا سربي قول اش بغيتي. اللي غادي نقول لك البلاد مالها البلاد باغيين تبيعوها؟ ياك ما لقيتي اللي يشريها؟ شحال بغيتو فيها؟ الثمن اللي حنا طالبينو فيها من شحال هادي الا قدرتي عليه. اش من ثمن؟ الثمن ديالها تهز يديك على هذيك البلاد وتخرج للناس من بلادهم. اش هاد الهضرة جابت عليا تاني؟ واش نسيتي بلي كرانك هما اللي جراو عليا من البلاد؟ جابت ليا تاني هذيك الاغنية القديمة، بلاد مواليها، ارض الناس، او الوصية ديال جدهم اللي ما عمرك ما غتلقاها وعمرك ما غتشوفها. وقيلا انت تسطيتي، وحتى هذوك الشهود اللي عوال عليهم راه النص فيهم مات ومدفونين تحت الارض، الله يرحمهم. لا هاد المرة اغنية جديدة اللي غنغني لك على الريح اللي عزيز عليك واللي غادي يشطحك عليه هكا وهكا. خلينا من الهضرة اللي ما تدخل ما تخرج، وما تنساش مع من داوي. راه الحاج عابد هذا كازابلانكا، واجرك على الله ما تنساش. الحاج عابد كازابلانكا. ولاني شوف قرانك في البلاد، بناو الجوامع، بناو المدارس، صيفطوا الشيبانيين للحج. اما انت باش نفعتي هاد الدنيا؟ ها قالوا الاولين يد الجيد الا تهرسات يبكي الواحد عليها، اما يد قليل الاصل تهرس ولا تموت. وانت باغي تقطع الارزاق ديال الناس اللي عايشين في ارض جدودك الله يرحمهم. الوقت ديال بابا من الوقت ديال الناس اللي دازوا الله يرحمهم، انا ما كنرحم حد. لا تنزع الرحمة الا من شقي. اشنو زعما كتعيرني باللغة العربية الفصحى؟ اوهوي اول من رسولايا صلى الله عليه وسلم. ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. ارحموا اللي في الارض يرحمكم العالي تبارك وتعالى. هادوك ما يستاهلوش الرحمة. داك النهار فاش مشيت للبلاد وكان خسر فلوسي، اللي مريض داويته، واللي خاصة شي حاجة شريتها ليه، واللي عنده شي كريدي فكيتو ليه، والنهار مشيت لصندوق الانتخابات اش لقيت فيه؟ ورقتي انا بوحدي، حتى واحد فيهم ما صوت عليا. هادوك ما كيستاهلوش الرحمة. الناس ديال البلاد هادوك حرين وما كيبيعوش روسهم، هما احرار وصالحين وما كيشهدوش بالزور. يصوتوا عليك راه شهادة ديال الزور هاديك، وهما كيعرفوك من صغرك حتى لكبرك. نسيتي ملي بعتي بلاد باك وعطيتيها لاله ومالي والتخامات كي كيقولوا العرب، وملي فلستي سيطرتي على ارض خوتك، ما حشمتيش واخا الله هو الوكيل ما بين الخوت، وخديتي لهم بلادهم جورا وظلما. كتقول لي لقيتي غير صوتك بوحدو، لقيتي غير ورقتك بوحدك في الصندوق، باش بعدا تعرف راسك اش كتسوى. عرفتي اش كتسوى عند ولاد البلاد؟ ما كتسواش عندهم بصله، بصله ما كتسواهاش. واسمع ليا شنو خصك دير، راجع راسك، خاسم على راسك، واسمع ليا اش يجيك مليح، وربما تولي بنادم عند الناس. حيت كيقول الشاعر الى الواحد دار ريش ما يتخاصمش مع الارض، راه ما يلقاش فين يحط النهار اللي عيا، راه النهار اللي تعيا راه غتقلب على خوك وما غتلقاهش. قال لك غيوقف الحد عند اللي عنده خوه، وفين غادي يلقاه اللي تبرى منه؟ فين غتلقاها عابد انت اللي تبريتي منه؟ صافي صافي، خلينا كاع من هاد الهضرة. هاك ها شي بركة، وها غتمشي مع الداعلي للفيلا اللي في طماريس، يدوش تما ويستريح وعطية ما ياكل ويبات تما حتى غدا الصباح ان شاء الله. راه هو بربي ماشي الفلوس اللي جايبيني، اللي جابني الارض ديال ولاد اختي. النجوم ديال السما قرب ليك من هذيك الارض، والله حتى هذيك الارض غادي نردها. عندك حاجة وحده اللي ديرها، هي تطلب الله يديني قبل ما نفضحك في الدار البيضاء كما فضحتك في البلاد. برا برا برا، هيدا برا برا. سبحان الله، وجعلنا من الماء كل شيء حي. صدق الله مولانا العظيم. سبحان الله سبحان الله. وهذا الداعي كيبان ليا يعجبك البحر ياك؟ اه وليدي، كنشوف العظمة ديال البحر كيخلقو سيدي ربي، وكنشوف الصغوريه ديال بنادم، الصغوريه ديال بنادم. ندمت على واحد الكلمة قلتها، ولكن بنادم مسكين راه ما كيفكرش بهذه الطريقة. وشنو هي الكلمة اللي قلتي وندمت عليها؟ ندمت على واحد الكلام قلته لعاب، مثلته بالبحر، حاشا لله. شوف العظمة ديال سيدي ربي تبارك وتعالى، قال لي سيدي ربي الحدود ديالو ما كيفوتهمش، وبنادم سهل عليه يفوت حدود الله. وكملها عابد ملي قال لك باغي يترشح للبرلمان. عرفتي اش غادي ندير انا غدا ان شاء الله؟ غادي نصيفط ليه برية فيها اخر انذار، جاوب شي جواب فيه الخير هو هذاك، ما جاوبش عين بيناتنا المحكمة. يلا نصليو، المغرب كيأذن. السلام. نعم نعم. إنذار، نوجهك كذا لتجد لأن الأرض التي استوليتم عليها والتي في ملكيتي عليه الناس قدموا قرار. إذا كان غادي شيء كتعرف القهوة ديال المسيرة ياك؟ دبر لي على اربعة ديال الشمكاره يكونوا صحاح، اللي يمشيو للقهوة ديال المسيرة ياك، اللي يدخلوا ويديروا راسهم بحال سكراني. ما نبغيش يخليو في هذيك القهوة شي دجاجه صحيحه. يلا سربي. محمد اوديت القهوة يدلا. غير الكاس. او الطاس. السي ابراهيم، هاد خينا نسى صاكو هنا، نسى هذاك مول طربوش، راه هنا امانه حتى يرجع مولاه. الو، قسم مكافحة المخدرات. انا فاعل الخير، بغيت نبلغ بواحد الساك عامر بالمخدرات، حيت بحال هاد الشيء راه كيخرج لينا على ولادنا. فينا بلاصة كاين قيد. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. ما زال ساك اللي ذاك الغذاء. ما زال. اويتي يلا يلا. الله سيدي. يلا مدير، يلا. الله سيدي، يلا نوطوا البلد. يلا مدير، يلا. لا، لا، والحسين. يلا، يلا. زينو خلي عليك. يلا، يلا. مش هتدخلوا تسيو تكبر الله يرحم والديك. هاكي هنا في القهوة. الله سيدي بكي وين. هي خوكم شدود هو اللي كيقلب على الحرب ويستاهل داكشي اللي جرى ليه. اودي هذاك راه غير خالي عليه اللي لاحو في الفران، وقول ليه دابا يخرجوا منه. خالي عليه راه غير لسانو اللي ماضي. الله يجازيك بخير لما وقف معانا، حيت انت بعدا كاين راجل معروف وعندك الوجوه. بغيتيني نوقف مع واحد وقف معايا في المحكمة على أرض ما ساوية والو. هذيك الأرض راه مشروكين فيها بثلاثة وأنا جاني فيها الثلث. الله يجازيك لما شوف اللي يشري من عيني داكشي اللي جاني فيها، رانا محتاج للفلوس. بغيت غير نديرو في جيبي حيت ناوي نحرق الجهة الأخرى. إيوا أنت هو الراجل، حيت كتفكر في المستقبل ديالك بحالك انت كيعجبوني. داكشي اللي كاين راه قلتولك، هذيك الارض راه ما نافعانا بوالو، ما هي الا جبل. انا حقي في الارض باغي نبيعو، قلت نبيعو لك انت نيت، حيت انت نيت اللي شادو، راه فيه داكشي اللي بغيتي. انا راه ما طامع في والو والله. مزيان مزيان اللي فكرتي تبيع حقك، مزيان. غنسني لك واحد الشيك ديال 5000 درهم تقضي بهم الغرض وتوقف مع خوك اللي مشدود، وملي توجد الوريقات ديالك باش غادي تخرج لبرا ارجع لعندي. شكرا. شكرا. الله يجازيك بخير، انت احسن منهم كاملين. كل ما كنتيش راجل مزيان كاع ما توصل هادشي اللي وصلتي ليه. جلس على الكرسي يعني كاع تدور. نجحت في المهمة، حطيت ليه الميكروفون تحت البيرو. دابا يمكن لينا نسمعوا كاع داكشي اللي تيقول. راه هذيك l'appareil وها وها. نعم المعلم، هذيك الارض انها ارض الثلث ديال هذيك الارض ولا تحت يدي. هي الضربة اللي درنا لهم في القهوة عطات الريحة، ولكن يا المعلم والله حتى جبتيها لاصقه. والله الا صوتو هذا. اسكت اسكت، اسمع. هي دابا الصلع يستاهل ايجارته اكثر، الثلث ديال هذيك الارض ولا تحت يدي. والله الا هو. حنا كنلعبوا. هذا 2000 درهم غادي تديها للقهوة اللي في ترمينس، وتما اللي سولتيه على الصلع غيقول لك ها هو. اعطيه هاد الامانة وقول ليه ما باقيش يدور بهذيك القهوة ديال المسيرة. في الحقيقة كاع هادوك السوايع اللي ضيعتي في ال électronique راه ما ضاعوش، والله الا نفعونا. اللي تعلمها الواحد غادي يرجع ليها وغتنفعو. عافاك، ما عندي ما نتسالك. ودابا احنا عرفنا هذاك المجرم اللي حطك في القهوة وكيعيطوا عليه الصلع، وتيجلس في القهوة ديال الترمينيس سميتها القهوة ديال الميموزا. حنا عرفنا فين كيكون، بقى لينا غير نعلموا البوليس. عندك الحق سعيد، خصنا نعلموا البوليس. ياك خالي، دابا القضية ديال البوليس خليوها عليا، انا اللي عارف انت غادي نعلمهم. يلا يلا طلعوا. سهلنا كون غلامره. طلعوا يلا طلعوا. السلام عليكم. وعليكم السلام. قول لي يا سيدي، ماشي انت هو داك الصلع اللي خلى الصاك ديالو في القهوة ديال المسيرة؟ لا سيدي لا. كيفاش لا؟ نشوف انت قايله. شد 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 قد الله بي اقول هات ياوي الدرب، هات ياوي بوصلعه بخار. الله الله، واغم كان واغم كان. ودي كازابلانكا. عيط عليه وقول ليه داكشي اللي قلت لك. يلا فرجني. الو الو، سمعني مزيان باش تفهمني اش كنقول لك، وبالزربه، حيت انا واحد من دوك اللي كيتعاملوا معاك. شكون انت؟ علاش معيط عليا؟ ما نقدرش نقول لك شكون انا، ربما يكونوا كيسمعونا البوليس. والصلع اللي كيخدم معاك راه شدوه البوليس. الصلع اللي عطيتيه حط الامانة عند ابراهيم مول القهوة، قرب كاع داكشي اللي بيناتكم. جبدك في التحقيق، خاصك تجمع راسك، راهم حاطينك في اللائحة للبحث والتفتيش. حاول تخبي هذيك السلعة ديال ال contrebande، وحتى هذيك اللي دايز عليها التاريخ. عندك اودي تجمعنا معاك، صافي؟ ويلا جمع راسك. حسين حسين. نعم سيدي. هذاك الصلع راه تشد، هذاك الزمر راه عرفنا فين حاطين السلعة اللي خاسرة. الراديوات ديال ال contrebande، الكاسيت ديال ال contrebande، خاصك تكري دابا دابا محل، وغادي تكريه بسميتك، وغادي تجمع كاع هذيك السلعة وغادي تديها لذاك المحل حتى تفوت هذه العاصفة. يلا سربي سربي. ها تصاوركم وانتم كتنقلوا السلعة، كتحلل فمكم حتى صوروكم. ها هما شافوا كاع هذاك الشيء اللي نقلتو وانتم حالين فمكم حتى صوروكم. الو الو، اسمع ليا مزيان. ال dépôt اللي عندك في بوسكوره اللي جمعتي فيه كاع هذيك السلعة الفاسدة والممنوعه واللي غادا تصيفطك للحبس، عندك توصلها، حيت حنا حاطين عليها العسه. راه الا وصلتيها رانا غادي نعلم البوليس، ونكون حتى انا فاعل خير. شكون انت؟ دوي، شكون انت؟ دوي. ما عرفتيش شكون انا؟ ايوا قلب هذيك التصويره وغتعرف شكون انا. ايوا سير الله يعاونك. خالي علي ولادو كيدوروا بيا، كيقلبوا عليا. الحسين اجي لهنا، غتمشي دابا وغتجيب لي 10 ديال هذوك الشماكريه الصحاح اللي وصيتك عليهم، ركبهم في الصطافيط، انا غادي نبدل حوايجي ونوصل عليكم. سربي. والله تفوق بلا كله تخلص غايد غايد يخسر الغي. لا لا يلا الباب الباب فوق ومرحبا بكم. كل ولا رئيسك في الحساب الغوا. مرحبا بكم. زايدة تايك وحواش وحواش النور وريش رواد الحمد لله. بغيتك تجيب لي خالهم علي حي ولا ميت، والليلة مازال. كن هاني، الليلة يكون عندك. ناري يا خالي علي، واش غيكون كاع؟ ما كنخافوش حتى من السبوعه في الغابة. قالينا بنادم. سيري انا قاد في شغلي، سيري. انت هو خالي علي؟ هو انا. ياك والو باس، غير حيت اللي غنقول لك داكشي اللي غيعطيك هذاك اللي صيفطك انا نعطيك ال double ديالو. غير كان خصنا شوية ديال المفاهمه وحنا راه غنتفاهموا، وراه غادي نعيط على مدام بار، هي اللي غادا تتفاهم معاك مزيان. وفين هاد مدام بار؟ مدام بار اجي تفاهمي مع هذا، ها هي غتجي وغيبقى واقفة، هي غتجي تفاهم معاك. مدام بار بركة. ايوا هادشي اللي بغيتي. ايوا شتي غادي نطلقك تمشي بحالك، ولكن بواحد الشرط. غادي تقول لي يا عابد فين كيخبي الملفات ديالو المهمين وتمشي بحالك. قول لي فين. ال droguerie ديال الحنفي في بوسكوره. بوسكوره. يلا نوض، الله يسهل علينا. يلا نوض نوض على سلامتك. سير الله يعطيك الرضا ويحفظك ليا سيدي ربي. وهذا الشيء لاش كتصلاحي ملي انا عيطت عليك وانت حمرتي ليا وجهي، واليوم راكي فكيتي ليا المشكل. عافاك. ودابا سيري تنعسي. الله يجازيك بخير. انا محتاجه واحد البوله، انا غنسدش من الوقت هذا جيتي فيه. عافاك اسيدي، قرب يظلام الحال وانا عندي وليد صغير، انا غادي نسد. الله يرحم لك الوالدين، ما تخلينيش في الظلام. مرحبا بالوالدين. كيسن. لا باس لا باس لا باس يرضم. غيدا قتلنا غيدا قتلنا. هاك شد الصفيحه، حط لي الصفيحه. هدي غير تلعب. خالي علي، هاد الملف ما فيهش لوصية. انا هاد الشيء اللي بان ليا في هاد الوراق، هاد السيد ما كيخلصش الضرائب، والسيد دخل شي مشاكل اللي يقدروا يدخلوا الحبس. ملي هذاك الملف يقدروا يدخلوا الحبس ما نردوه ليه حتى يجيب لنا الوصية. لا امي، راه اللي كيستر المجرم راه حتى هو مجرم. معقولة؟ عندك الصح، حتى انا ما يمكنليش نسمح، حيت هذاك اللي كيدخل السلعة ديال ال contrebande واللي كيبيع ويشري في الحوايج اللي فيهم الضرر للمسلمين واللي كيبيع الغش يستاهل العقاب. ولكن راه حقنا في الارض غادي يضيع، حقنا في الارض غادي يضيع. المصلحة ديال البلاد والعباد سابقه ديالنا، اما الوصية انا اللي عارف كي غادي ندير حتى نسترجعها. كشاف كي الصباط البهيم، كي الصباط الحيوان، اش كيتسغي؟ اش كاين؟ الشفاره، الشفاره مالهم الشفاره؟ سرقوا من الكفر. اش من الكفر؟ الكفر ديال الحنفي اللي في ال droguerie ديال بوسكوره. شحال سرقوا منه؟ ما سرقوش الفلوس، سرقوا هذاك الملف الزرق. ما عرفتيش هادو اللي سرقوه؟ دوك اللي سرقوها سيدي خلاو لك هاد الصفيحه. عجيب بلاتي، خذ معك شوية ديال الفيتامينات. الفيتامينات هما ديال البلاد، اركان، العسل، اللوز، الزبدة، هادوك هما المقويات اللي كيقلب عليهم. ولكني كاع ما غنخسروا لك الخاطر، غادي نديهم. وكنشكرك دكتورة، الله يهنيك، خليتك على خير. الله ولدي ياكلوا بس. طلع طلع طلع. الو سعيد، يلا دخلوا لي هذاك نتصنتوا ليه اش بغا. الله من تعالى يجعل السلامة. على الله اش باغيين عندنا هاد الناس، الله يدير لي فيها الخير. طلق من راجل وبالك. اسمح لي يا ودي يا خالي علي، عرفتك ما غاديش تجي عندي، داكشي علاش صيفطهم يجيبوك. جلس هانا مزيان ملي عرفتي بلي ما غاديش نجي لعندك حيت تخطيتي الحدود. يلا خلينا كاع من هذاك الشيء اللي داز، نطلبوا الله يسمح لينا. ايوا دابا امنا بالله، ودابا الا بغيتي ترجع للطريق المستقيم كلهم هادوك الوراق اللي عندي اللي يقدروا يديوك للحبس غادي نردهم لك، ولكني بواحد الشرط: ترجع للطريق المستقيم ونغمضوا عينينا، لا انا ولا انت، على هذاك الشيء اللي فات، ونحلوهم على داك الشيء اللي جاي القدام. قال لك الرئيس خلي داك الشيء اللي داز كاع ما نذكروه، الله يهنيه. ارى لينا نشوفوا اخبار اليوم باش تلات نكونوا انا وياك ولاد اليوم وما نفكروش في اللي داز البارح. وانت دابا كتفهم وكتستاهل اللي جرى. ها 5 المليون ما غاديش تجمعها واخا تخدم عمرك كامل، ونزيدك عليهم 5 ديال الباليزات عامرين بالحوايج المعتبرين غتديهم معاك للبلاد، تفرح بهم الناس ديال البلاد وتفرح اللي عزيز عليك. هاك هادي عمرك ما حلمتي بها، ورقة ديال الطيارة غتركب من المطار ديال نواصر وغادي تنزل في المطار ديال المسيرة في أكادير. غمض عينيك حلها، ها انت في البلاد. ودابا الله غفور رحيم. ايوا دابا هادشي اللي كنت كنتمنى عمري كامل. اودي راك كتستاهل كل خير، لقيتي الوقت عيانه شوية. ايوا دابا الا بغيتي تكمل خيرك تجيب ليا الوصية اللي باقا عندك وترجع الارض لماليها. الله يجازيك بخير ونكونوا كاع خوت. اش من وصية كتقلب عليها؟ ها 5 المليون اخرى وديها في راسك ووجدلك تمشي للحج. الحاج علاه الحاج؟ الحج كيدوز بالمال الحرام. هاد المال ما عطيتيه ليا غير باش تشريني ونبيع ليك الشرف ديال ولاد اختي، نبيع ليك الشرف ديال ولاد بلادي، نبيع ليك الشرف ديال هاد البلاد. الامازيغي الحر ما كيتباعش، ما معروض للبيع ولا للرهن. راه ما غاديش نزيدك الريال على داكشي اللي عطيتك حتى انا، حيت انا واحد من الشهود اللي حاضرين للصياح حتى التكتبات اللي كتب فيها باك الثلث ديال الثروة ديالو، الولد ولدو ابراهيم. هي دابا انت بغيتي دير من راسك المناضل ديال البلاد، ايه لا بغى الله، وترد الحقوق لماليها. ايه ردها. هي انت دابا حاسب هذوك شوية ديال الوريقات اللي عندك على هذوك شي شوية ديال التخربيقات اللي عارف عليا، انا غادي نخاف منك؟ الخوف الله مناش كيخاف المخلوق. ياك ما تحسبني انا خايف منك ملي جابوني ليك، خطفوني هذوك الرباعه ديال صحابك وجابوني قدامك صحاب غادي نشطح ليك بالخلعه. انا كاع ما حس بك واش الله خلقك في هاد الدنيا. جمع راسك وكون راجل وتقاد مع الرجال، شد يديك عندك، راه نقدر نقتلك ونفضي معاك ونركب في الطيارة ونقطع الجهة الاخرى. وهاد الوصية اللي مدسراك انا غادي نحرقها، ما عندك ما تحرق. عاهدك بالخير ملي جراو وملي رجعوا ما شتيهمش، اطلقها لهنا. وها اطلق، وها اطلقها، اطلق لهنا، اطلق. كتفوا لي هذاك الصقع وهبطوه اللاكاب وما تلقوش حتى يجيو ولاد اختو ويجيبوا لي الوراق. عاود تسالت لك خلص بلا وحيو. تي عاودات عاودات كي هاكي شي ديال المسكن الا غير في المسكن. حتي ويختي لا زابلانكا لو كناري باي باي الشيرين. عرفتي ده غالي علي عرفتي. كتقلبوا عليا غادي تلقاوني، غادي تلقاوني، غادي نريب كلشي، لا انا لا نتوما. دابا خالي علي ضمننا حقوقنا ورديتي لينا الوصية، ما تشكرينيش على الواجب، ما تشكرينيش، هذاك الشيء مفروض علينا. خالي علي غادي نحتفلوا بهذا النهار اللي ردينا فيه حقنا، غادي نفرحوا ونشطوا ونضحكوا ونلعبوا حتى للصباح. انا اليوم عاد حلاليا الشعر والنظم، غنحاول ننظم واحد القصيدة على هادشي اللي جرى، ولكن تغنيوها معايا. اييه نغنيو معاك، نشطو ونفرحو، حيت دابا الحمد لله فكينا هاد الجرة. انا واقف وطالب ربي يوقف معايا، رديت بلادي العزيزة ودرت بالوصية. غير يوصل الغاز للنار ديال هاد الشمعة، غير يوصلها باش يعرف خالي علي وولاد اختو عابد كازابلانكا شكون هو. سكن سوا سكن سوا والنسخة قيولوي مقار زرا والغزم زاد حولي سكن سوا والنسخة قيولوي مقار زرا والغزم زاد حولي الناس الديال يا فلتا بالراحتي وريق نغمك ولغمك تريسني من مكسران من مكسران.